كاين واحد الحاجة في المجتمع ديالنا، حنا كنشجعوا التفاهات. اول حاجة كنشجعوا شي حاجة فيها التخربيق، ثاني حاجة ما كنعطيوش القيمة لشي حاجة اللي هي مفيده. وباش نوليو لاباس علينا فسهله الا تبعنا الطريق ديال التخربيق باش نوصلوا لا بالحلال والطريق الصحيحه، فغادي تاخذ شوية د الوقت. فكما قال الله في الكتاب ديالو ان مع العسر يسرا، ضروري ان غتاخذ شوية د العقاب باش تقدر انك توصل لديك الحاجة بالحلال، ولكن بالتخربيق وبالحرام سهل باش توصل لها. فعليها الا وصلتي لهنا ودير معاك واحد j'aime لهاد الفيديو وبارطاجيه باش ان تكون فيه واحد الفائدة اكثر واكثر، حيت حنا لو كان شي حاجة ديال التخربيق راه كنعطيو لها القيمة وكنتفاعلوا معها باش كنزيدوا نوسعوا التفاهات في المجتمع ديالنا. اما شي حاجة اللي هي فيها الكلام ديال الله ولا شي حاجة اللي هي صالحه والله ما كنديوها فيه وديما كنتجنبوها.